Bon, photo le deuxième point. واللي هي classification des signaux. كاين plusieurs méthodes ولا plusieurs types de classification des signaux. أنا راح نحكي على زوج برك بصفة مختصرة يعني. دونك أول classification هي نقولو c'est des signaux déterministes, ou des signaux aléatoires. Donc des signaux déterministes. Les signaux déterministes تعريف تاعهم المختصر هما لي سينيو اللي ياخدو نفس لا فورم autour ولا au du temps. واش معناتها؟ مثلا لي سينيال كاري ولا ريكتونغولار، هذا لأنه هذه البيريود لا تساوي هذه، مرسمتش مليح. هذا لو سينيال ريكتونغولار، هذايا سينيال ديتيرمينيست. مثال على سينيال كونتينيو ولا كونستون، سينيال ديتيرمينيست ياخذ نفس لا فورم، هذايا يسموه سينيال بيريوديك، لأنه بعد كل بيريود ياخذ الفورم اللي يبدا بها. دونك لي سينيال ولا كان من هذا التعريف نقدر نقول بلي لي سينيال ديتيرمينيست نقدروا ثاني نصنفوهم ينقسموا الى لي سينيال بيريوديك ولي سينيال نو بيريوديك ولا ابيريوديك، كل واحد كيفاش يسميها. دونك لي سينيال ولا بيان لي سينيو ديتيرمينيست. وكاين لي سينيو حاجه اخرى، لي سينيو ديتيرمينيست ما نقدرش نلقاهم في الطبيعه. دونك الطبيعه تميل الى الجانب الفوضوي. لو كان نروحو نديرو ان كابتور ونقيسو به الشونجمون دو تمبيراتور، ماناش رايحين نلقاو فورم بيان ديتيرميني، راح نلقاو فورم هكذاك الياتوار عشوائيه. دونك لي سينيو الياتوار هما اللي نلقاهم في الطبيعه. لي سينيال الياتوار هما اي سينيال ما ياخذش نفس لا فورم au cours du temps. مثلا هذا إدراك، هذا سينيال الياتوار. هذه هي الفكرة منه، انه منعدوش ان فورم بيان ديتيرميني au cours du temps. بلغة واحدة أخرى، لي سينيو ديتيرمينيست نقدروا نعرفوهم بإن إيكواسيون ماتيماتيك بيان ديتيرميني. مثلا هذا نقولوا باللي U يساوي A au cours de temps. A هذه U يساوي A إذا كمل هذا التونسيون A ولا قيمة مثلا 5 ولا هذه الإيكواسيون ماتيماتيك تبقى فالابل au cours du temps. أما حنا لي سينيال الياتوار منقدروش نديرو إيكواسيون ماتيماتيك، دونك حنا ندخلو في البروسيسوس الياتوار ونستعملو لي ستاتيستيك وعلم اخر. دونك حنا مش راح نناقشوا هذه الامور لانه عندها علاقه بتريتمون سينيال لي بروسيسوس الياتوار. انا راح نحكي دونك الانيسياسيون تاعنا راح تحكي على لي سينيو ديتيرمينيست. لي سينيو ديتيرمينيست سامبل اللي معروفين، كان سي ولا 5 تيب، رايحين نشوفوا لا فورم تاعهم وايكواسيون ماتيماتيك ونستعملوهم في لي زيتود تاعنا. دونك هي المهم لازم نعرفوا باللي لي سينيال ou bien les signaux aléatoires هما اللي نلقاوهم في الطبيعة في la nature qui existent au niveau de la nature. donc كما قلت راح نشوفوا برك كاين plusieurs classification كي يتعلق الأمر بلي سينيو.
هنا راح نديسكوتي دو برك دي سينيو aléatoires et déterministes، والنوع الثاني من حيث البنية ولا لا مورفولوجي تاعهم. دونك هنايا on distingue 4 types de signaux من ناحية كي نقولوا هنايا هذه classification سموها continue، classification continue مع classification continue discret. دونك اول حاجه عندنا كي نخدموا اول نوع تاع سينيال مشهور هو لو سينيال انالوجيك. لو سينيال انالوجيك يكون كونتينيو في المحور تاع لي زامبليتود. داك راح نديرو لا ديسكوسيون امبليتود طون امبليتود طون كاع عندنا لاكس دي طون وعندنا لاكس دي زامبليتود. لي زامبليتود نقولو دونك le signal analogique يكون continu au niveau d'axe du temps et au niveau d'axe d'amplitude. Donc التسمية هذه analogique الترجمة تاعها الحرفية سي تماثلي. signal analogique سي الإشارة التماثلية، سينيال تماثلي. لما تماثلي كي نقولوا تماثلي في اللغة هي يشابه ولا يشبه حاجة اللي هو شنهي يشبه les signaux qui existent au niveau de la nature. Donc signal peut-être تعطي معنى هذاك على سمينا انالوجيك لانه يماثل لي سينيو المتواجدين على مستوى الطبيعه. دونك الطبيعه كما قلنا تميل للعشوائيه وتميل الى التحديد ولا التعيين. دونك صعيبه باش نعطيو كان بصح انايا راه يقدر يكون كاين سينيو انالوجيك ديترمينيست و الياتوار. دونك المهم نقولوا un signal analogique c'est يكون continu في l'axe des temps et continu au niveau des amplitudes. وين هنايا signal analogique temps et amplitude continue. Donc نروحو للدوزيام تيب دي signaux اللي هما les signaux échantillonnés. les signaux échantillonnés معناتها signaux أخذنا عينة من السينيال أنالوجيك. الإشانتيوناج هذه راهي مو راح نضربو عليها طلة صحيح تكون داخلة في التريتمون سينيال مش لا تيوري سينيال. دونك بعد كل نطبقو الانتيريبتور راح بعد كل فريكونس نسموه اف او ولا تي او بعد كل بيريود تي او راح يقطع صافي راح يمرر في لحظة برك. هذه اللحظة نسقطوها هنايا دونك تعطينا هذه النقطة. بعد لحظة أخرى نسقطوها هنا تعطينا هذه اللحظة واللي هي هذه هنا. بعد كل لحظة تاع قطع تعطينا une point. la somme تاع ces points là نسموهم signal échantillonné. دونك كيما رانا نشوفو لو طون اي ديسكري. طون ديسكري بعد كل لأنه ما خذناش كامل المدة خذنا مقدار معين من الزمن فقط. أما بالنسبة للأمبليتود الأمبليتود بقى كونتينيو لأنه كاين سقطة هنايا كانت كما نقولو هنايا 4 تبقى 4 مثال لو كان 4 و4 فاصل معناتها كونتينيو يقدر يدي حتى القيم بلي فيرغول مثلا 4.5.06. اما لو كان ولا ديسكري ياخذ قيم محدده فقط. مثلا لو كان فرضنا باللي كاين من 1 إلى 3 هذا بالنسبه للسينيال ديسكري في لامبليتود يولي ياخذ مثلا 1.5 ما يقدرش يدي 1.5.06 تعود اذا دا 5.06 باردون هنا ما تجيش نقولوا هنا 1.06 دخلنا في لي سينيو ايشانتيوني. دونك هنا راني ناقشت هنا هذه النقطة تاع لي سينيو كونتيفيي. لي سينيو كونتيفيي يكونوا كونتينيو في لو طون ياخذوا القيم في لو طون كونتينيو في لامبليتود
في لو طون كونتينيو لامبليتود يكون ديسكري، دونك ياخذ قيم محدوده فقط في على بها رانا نشوفوا هذا الشكل، هذا الشكل قيم محدوده في لامبليتود قيم باردون كونتينيو في لو سون l'axe du temps l'axe du temps دونك هذا سي سينيال كونتيفيي. السينيال نيميريك يجمع بين الكونتيفيكاسيون التكميم والإشانتيوناج التعيين ولا حاجة كيما هاك. دونك الإشانتيوناج بليس هادي مع هادي، دونك الإشانتيوناج بليس كونتيفيكاسيون تمدنا سينيال نيميريك ولا ديجيتال سيجنال الانجليش. دونك ديجيتال سيجنال سي le signal quantifié, échantillonné au même temps. يأخذ قيم discrètes في محور الأزمنة وقيم discrètes aussi au niveau d'amplitude اللي هو السينيال اللي يستعملوه الحواسيب تاعنا وأي نظام أنظمة رقمية تستعمل لو سينيال أنالوجيك فقط، حاسوب، هاتف إلى آخره. لو تريتمون مودرن سينيال يتموا على لي سينيو نيميريك، لأنه الطبيعة المستمرة تاع السينيال كونتيني تخلي دراستهم أمر صعب. لا رياليزاسيون تاع اون ماشين تقدر تدرس دي كورون ou bien des tensions ou bien des signaux كونتيني أمر معقد جدا لتطبيقه تكنولوجيا. وباش تشوفوا لي ديتاي اكثر شوفوا لا سيري تاع لي فيديو نتاعي الاخرى اللي تحدث على لا لوجيك كومبيناتوار سيكونسيال، وراح نزيد نتحدث اكثر لو كان نلقى نقبل على الامر على لي سيستم ميكرو بروسيسور، كيفاش الميكرو بروسيسور تريت لي انفورماسيون اكسترا اكسترا. دونك انا راني حكيت ياسر هنايا، هي لازم يعرف الانسان باللي كاين جوج طرق باش نديرو لا تريتمون سينيال. تريتمون انالوجيك اللي هي تكون محدوده وعندها ياسر سلبيات غير قابله للتعميم، غير قابله للتعميم، مثلا غير قابله للتغيير. اما هذه البروسيسوس نيميريك تعطينا ياسر فرص باش نتريتو سينيال مليح. دونك هذا فيما يخص الكلاسيفيكاسيون او بيان تصنيف انواع الاشارات. في الفيديو الجايه راح نحكي على دي بروبريتي سامبل نحتاجوهم في ليتيود تاعنا. دونك على بروشان فيديو.